لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله I believe that there is no God but Allah, and that Muhammad, peace be upon him, is his messenger.